هاد او هو البيريمتر وهذا شنو هو سي 0.2% من اس ياك صافي 20% من 60 في 20 دونك كتحسب 4 فوا او هاد 4 سي 4 سنتيمتر كاري بار متر لينيير ملي كتضربها في او سي اون كوا سي اون متر لينيير en mètre linéaire avec U. Donc mètre linéaire بتبقى لك une section en centimètre carré وهذه c'est 0.2% fois AC c'est en centimètre carré. ياك دونك لو فراياج مينيموم اللي كتحط في ان بوطو شحال هذه يحفظوها سي 0.2% من AC. سافيدير 20% من اش من لا سيكسيون ديال البيطون. هذا هو لو فراياج مينيمال اللي كيتحط. لو فراياج ماكسيمال اللي ممكن تحط شحال خصو يكون 1 في 1 ماكس inférieur ou égal combien 5 fois AC sur 100. Ça veut dire le ferraillage maximal في un poteau شحال هو 5%. Ça veut dire le ferraillage ديال un poteau خصو يكون محصور ما بين 0.2% و 5%. في لا براتيك شحال كناخذوا 1%. كتحاول ان الفراياج ديال البوطو ça veut dire عندي 20 في 60 كناخذ 1% منها en سنتيمتر كاري وكنحولها لفراياج. كتحاول ان الفراياج ديالك ما يقلش على 1%. ابري كنحسبوا ا تي اش هي اللي غندير معكم دابا اللي هي ا تيوريك الفراياج تيوريك شنو هي لا فالور ديالو ديال ا تي اش شحال كيساوي سي ان او سور الفا موان بي ار فوا اف سي 28 divisé par 0.9 fois gamma b هادشي كامل مضروب في غاما اس سور اف. هذه هي لا فالور باش كنحسبوا وهذا بيان سور سوبيريور هذا هو الفراياج تيوريك اللي خصو يتحط في ان بوط. هذا سي ليفور دو كومبريسيون يلا جبدناه. دونك ملي كديري لا ديسون تشارج مانويل هي هاد بي ار معروفه. شنو هي بي ار؟ هي لا سيكسيون ريدويت ديال البيطون. شنو هي لا سيكسيون ريدويت؟ صافي دير البوطو ديالي 60 في 20 لا سيكسيون ريدويت هي صافي دير كنقص سنتيم من هنا وكنقص سنتيم من هنا كنقص سنتيم من هنا وكنقص سنتيم من هنا. داكوغ دونك بي ار معروفه ان او معروفه ال سي 28 معروفه 25 غاما بي الكوفيسيون سيكوريتي ديال البيطون 1.50 غاما اس كوفيسيون سيكوريتي ديال لاسي 1.15 اف اي ليلاستيسيتي ديال لاسي 400 ميغا باسكال ولا 500 ميغا باسكال. اش بقى لي اللي انكوني الفا هو لي لونسمون وهذا الفا اللي فونكسيون دو لامدا اللي حسبته هنايا. ملي كتكون لامدا انفيريور ا 50 عندي اون فالور دو الفا. ملي كتكون لامدا كومبريز ما بين 50 و 70 عندي اون فالور دو الفا. كاينه اون فورمول داكوغ. اون فوا كنحسب ا تي اش الفراياج ديالي اللي خصو يكون في البوطو دونك ريال سي لو ماكس كناخذ لو ماكس اونتر اش اي اش اونتر لو فراياج مينيمال توجور لو فراياج مينيمال اي تيوريك. وهذا الفراياج هذا ا اس سي خصو يكون كومبريز ما بين اش و اش كي قلت لكم 0.2 فوا ا سي سور 100 و 5 فوا ا سي. هذه هي لا ميثود دو كالكول ديال لي بوط. هادشي كامل ملي كنجي لهنا كنوصل لهاد ليطاب سوبوزون باغ اكزومبل لقيت بان الفراياج ديالي مثلا الفراياج سوبوزون حسبت لقيت باغ اكزومبل هذا ا اس سي الي انفيريور على لو مينيموم انفيريور على لو مينيموم. هذا شنو كيعني؟ خديت باغ اكزومبل اون سيكسيون ديال البيطون ديال 20 في 60 جي ابليكي هاد لورغانيغرام وصلت الريزولتا سي كو الفراياج ديالي قل من المينيموم. سي كو ا اس سي soit comprise entre un minimum et un maximum. ياك قلنا entre 0.2% 5. دابا جي trouvé qu'il est inférieur au minimum. هذا شنو كيعني يعني شنو كيعني انه كاينه اون بيرت او نيفو ديال البيطون. ça veut dire 20 في 60 كبيره بزاف. علاش؟ باسكو هاد 1% اشنا هي كاين مو كنسميوه مو اشنا هو ا اس سور ا سي ou le rapport de l'acier sur le béton. Il a dit que c'est inférieur à 0.2%. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est ASC كبيرة بزاف. Ça veut dire باش نكبر هاد مو نكبر مو نوصلها ل 1% اشنو خصني ندير؟ خصني نصغر لا سيكسيون ديال البيطون.
Ça veut dire au lieu de 20 في 60 ممكن ندير 20 في 40 ولا شي حاجه بحال هكا. ملي كتكون هاد لا سيكسيون داسيي il dépasse 5%. هادي شنو كيعني؟ كبر ديمونسيون. Ça veut dire que هاد فوالا صغيره صغيرة بزاف. بزاف. خصني نكبر ديك الساعه لا سيكسيون ديال البيتون. دونك ديمونسيونمون كاين فيراياج غيال élément béton armé وكاين فيراياج théorique poutre poteau béton armé. Alors avant de lancer هذا كاين تحت منه نفس ليكون اوبسيون. كنقاد لي زوبسيون ديالي كندخل البارامتر ريغلومونتير